بسم الله الرحمن الرحيم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا معشر الجن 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 الله أكبر وكبير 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 اللهم عليك بالظالمين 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 أشهر الناس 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 الله ولي الذين آمنوا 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 عذاب جهنم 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 رجم الشياطين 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 الله أكبر ولله الحمد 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 بسم الله يركك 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 عذاب الحريق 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 من النار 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 ولا زجورا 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 عذاب واسب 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 عذاب الأكبر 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 عذاب العليم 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 كافرين عذاب النار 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 تصلى النار حامية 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 تصلى النار حامية
إن بطش ربك لشديد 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 ولكن عذاب الله شديد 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 ولكن عذاب الله شديد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فاخرج منها فإنك رجيم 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 قال فاخرج منها فإنك رجيم. اخرج لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ذي الشان عظيم برهان شديد السلطان ما شاء الله ما كان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله ذي الشان عظيم برهان شديد السلطان ما شاء الله ما كان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله ذي الشان عظيم برهان شديد السلطان ما شاء الله ما كان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله ذي الشان عظيم برهان شديد السلطان ما شاء الله ما كان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله ذي الشان عظيم برهان شديد السلطان ما شاء الله ما كان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله ذي الشان عظيم برهان شديد السلطان ما شاء الله ما كان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله ذي الشان عظيم برهان شديد السلطان ما شاء الله ما كان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد طه طا سين ميم كاف يا صاد ياسين والقرآن الحكيم حميم عين سين قاف قاف نون والقلم وما يسطرون. ألف لام ميم صاد طه طا سين ميم كاف يا عين صاد ياسين والقرآن الحكيم حميم عين سين قاف قاف نون والقلم وما يسطرون. ألف لام ميم صاد طه طا سين ميم كاف يا عين صاد ياسين والقرآن الحكيم حميم عين سين قاف قاف نون والقلم وما يسطرون.
ألف لام ميم صاد طه طا سين ميم كاف يا عين صاد ياسين والقرآن الحكيم حميم عين سين قاف قاف نون والقلم وما يسطرون ألف لام ميم صاد طه طا سين ميم كاف يا عين صاد ياسين والقرآن الحكيم حميم عين سين قاف قاف نون والقلم وما يسطرون ألف لام ميم صاد طه طا سين ميم كاف يا عين صاد ياسين والقرآن الحكيم حميم عين سين قاف قاف نون والقلم وما يسطرون ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسي جسدا ثم أناب ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسي جسدا ثم أناب ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسي جسدا ثم أناب ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسي جسدا ثم أناب ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسي جسدا ثم أناب ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسي جسدا ثم أناب ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسي جسدا ثم أناب ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسي جسدا ثم أناب ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسي جسدا ثم أناب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين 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 يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث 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 وكذلك حقا علينا ننجي المؤمنين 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسرا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسرا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسرا وامتازوا اليوم أيها المجرمون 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 وامتازوا اليوم أيها المجرمون